المعلومة الجديدة التي سوف نأخذها اليوم أيها الأصدقاء هي دالة مشتقات الصم. مشتقات الصم هي subtotal. هذه الدالة إذا طلبنا تفاصيلها تأخذ رقم في المجال الأول، ثم تأخذ مجال لكي تعطي نتيجة ما طلبناه كثلاثة. إذا دخلنا على الهل نلاحظ أن لديها عدة اختيارات. نحن أخذنا رقم 3 للعد. أيضا هي تستطيع أن تأخذ المتوسط والأكبر والأصغر، تفاصيل أخرى خاصة بالسبتوتال. فإذا هذه السبتوتال ما استفدنا منها؟ الاستفادة منها أننا عندما نصمم جدول، وهذا الجدول نريد أن نحذف منه بيانات، نلاحظ أن التي كانت 4 أصبحت 3. فإذا التي كانت 4 أصبحت 3. فإذا هذه الدالة تقوم عند اختيار رقم 3 تعمل على العد، ونربطها مع عمود البي، ونجمد القسم الأول ونترك القسم الثاني، لنلاحظ أن العملية مطاطة في الأسطر التالية تأخذ من بي 2 إلى بي 6، وبذلك البي 6 غير مجمدة، أما البي 2 مجمدة، وهي تعطينا ناتج الموجود في هذا المجال. فإذا عندما نحذف نحن سطر، هي تتحسس أن هذا المجال بقي فيه كذا رقم، ونحن في الخلية الأولى تقول من بي 2 إلى بي 2 تأخذ هذا المجال، أما في الخلية الثانية يكون لها المجال من بي 2 إلى بي 3. فإذا إنه المجال عدد 2. عندما نحذف نحن الأرقام تتغير لأنها تحسست بالحذف. من الدالات المهمة التي يجب أن نستخدمها في تصميم جدول لكي لا نضع أرقام يدوية أو نأخذ دالات أخرى وبرمجيات أخرى أصعب. هذه طريقة سهلة جدا لكي نستخدمها في تسلسل الجداول. نتابع مع بعض يوم غد في برمجة جديدة إن شاء الله.